احنا مطبقين كل شيء بالتدريج. موضوع الاسطبلات، يمكن انا عندي مليون لقاء على موضوع الاسطبلات. ما انسى منظر هنا صار قبل كم اسبوع هنا في الطائف. لما يتم خلاص اخلاء هاي الاسطبلات من قبل وزاره الاسكان، هذولين الملاك او المدربين وين بيروحون؟ عدد الاشواط وزيادتها حتتيح فرصه لمثل الخيل هذه انه ما يستبعد نهائيا، بس حيلقى اشواط ناسبه. أعرف سموك تتابع السباقات عن قرب وتفاصيل السباقات عن قرب. يهمني أعرف راضي عن عمل أو عن قرارات لجنة السباق؟ قد لا أتفق مع بعضها، بس لا يحق لي وسأليهم. ما في يوم جيت لأي واحد فيهم وقلت له غير قرارك، أبداً أبداً. لكن التطوير مطلوب. احنا الآن بننفتح للعالم، سباقاتنا متابعة على المستوى الإقليمي والدولي، لذلك مستوى التحكيم ولا بد أن يتماشى مع هذا الواقع. أنا أجزم لك أنه كل الأخوان اللي موجودين في اللجنة مقاصدهم دائما من مصلحة صناعة سباقات الخيل، ولكن هذا التحول إلى التحول الدولي حينتج عنه في القريب، المستقبل القريب، تغييرات في مثل هذه اللجان وفي الكوادر اللي فيها، ولكن لا يحق لنا أن نغير في مثل هذه القرارات طالما أنه في ناس إحنا كلفناهم بهذه المهمة. نقدر نغير الأشخاص بس ما نغير قراراتهم. شنو يكون ردك لما تسمع لجنة السباق غير منصفة، قراراتها خاطئة، لجنة السباق تخاف من الاسطبل الفلاني مو من الاسطبل الفلاني، وأعرف يعني وشبه متأكد أن الناس يلجؤون لك في مثل هاي الحالة؟ هذه أكثر مشكلة تجيني وبشكل مباشر، بس أنا تعليقي هو الآتي، وما هو جواب، هو تعليق. أوكي. أولا ما في أحد منزه عن خطأ، لكن يفترض ما دام في اللجنة فيها أكثر من شخص أنهم يقوموا بعضهم، وأنه يكون في نقاش، ويكون في أنهم يصلوا إلى قرار غالبيتهم موافقين عليه. هذه من النواحي التنظيمية. على أرض الواقع واللي مثلا من متابعينك ما هو ملم بسباقات الخيل ولسه جاي، واللي عارفين سباقات الخيل يعرفوا تماما أنه ما في رياضة ما فيها لغط، وما فيها اختلاف وجهات النظر، ولا فيها أمور شخصية. يعني شوفي عندنا في المملكة يعني الحكام، وتعالي شوفي قضايا الحكام، يعني لدرجة اللي يقول لك ما أبغى سعودي، يعني إنه ما في سعودي ممكن يكون يعني محايد يعني في المجال هذا. وهي قضية كل مباراة في سباقات الخيل، ترى ما في اختلاف كبير في الموضوع هذا بالضبط. في وجهات نظر، وبعدين في اشياء تصير. يعني في شيء انت غطيتيها برنامجك اليوم، شوط طلع حصان حذف راح، لجنة السباق شافت الموضوع هذا قالت نعم في غلط، كان في إهمال في الركوب ويعاقب كذا.
صاحب الحصان المتضرر يقول لي لا يا أخي هذا متعمد، هذا لازم توقفونه شهر، ما هو بيوقف يوم واحد. في دائما اختلاف في وجهات نظر. هي الصعوبة انك، وهذه مستحيل تصير، انك ترضي الجميع. انا اللي يهمني انه عدد الملاحظات تنزل بشكل عام. ما في اشياء انا كانسان غير متخصص في سباقات الخيل ما انظر لها واقول غريب الشيء هذا، ليش القرار هذا؟ بس على اي حال انا ثقتي كبيره في الاخوان في اللجنه الان. انا اعرف انهم يعملون بامانه وصدق وجهد، لكن بحكم سباقاتنا وزيادة عددها وتحولها إلى إقليمي ودولي حتشوفي في هاللجان تغييرات في القريب العاجل. أوكي. الإنتاج السعودي يمكن أنت تطرقت له في كلامك، بس في الوقت الحالي هو طبعا يعني أقدر أقول من أفضل الإنتاج اللي في الخليج. في خطة للتطوير، في أشياء واضحة. هذه من كل المهام اللي وكلت إلي هذه أصعبهم فعلا، لأنه المنتج أنت ما تقدري تجي تعلمينه شغله، هو عارف شغله. أنت تبغى تشوفي إيش البيئة اللي ممكن تخلقينها علشان هو يستطيع أن ينمو، ويكون في مردود اقتصادي أفضل عشان يطلع بالمستوى. في أيضا جانب ثقافي، يعني ما عمرك في يوم من الأيام حتستطيع أن يكون عندك الإنتاج هنا مثل إيرلندا. البيئة اللي الخيل موجودة هناك، العلف وجودها في المناطق المفتوحة، العشب اللي هي بتاكل ما هو موجود عندك، بس لازم تكيف وضعك هنا بحيث أنك قدر الإمكان تستطيع أن تنتج مستويات تقدر تنافس على المستوى المحلي وتقدر تنافس على المستوى الدولي. ولا هي سهلة، فجزء منها ثقافي، فلا بد أنه نخلق دورات تأهيلية وتدريبية تأهيلية لهم هم، نجيب لهم مؤتمرات يورونهم أحدث الطرق للتعامل مع البيئة الصحراوية، كيف يقدروا يشتغلوا في موضوع الأعلاف بطريقة إيجابية، البيئة اللي فيها الخيل نفسها إيش يقدر يسوي ليسهم في رفع مستوى صحة الجواد بشكل عام. هذا جانب. الجانب الآخر أنه المردود الاقتصادي لعمله يرتفع. الأساس طبعا مستوى السباقات والجوائز، هو يعني على ما يقولون هو رأس الهرم في هذا المجال. لما ترفع الجوائز ولما ترفع أعداد الأشواط الطلب يزيد، لما يزيد الطلب الحركة الاقتصادية تزيد، المزادات تزيد، وبالتالي المنتج عنده فرصة أكبر ويتشجع أنه يجيب دماء جديدة من خارج المملكة ويستخدمها في الإنتاج عنده هو. فهذه هي الجزئين اللي أعتقد أنه اللي أنا أقدر أسويه أو نادي سباقات الخيل تقدر تسويه وتسهم فيه لدعم المنتجين. ففي رؤية، ولكن هل هي خطة جاهزة للتنفيذ وبتوقيت زمني معين ولا لا زالت رؤية؟ بالنسبة للجوائز أنت شايفة بدأت، صح، يعني هذه بدأت. لبيئة سباقات الخيل هذه بدأت من زمان، واللي أنا قلت لك إياه في زيادة عدد الأشواط. لما أنا أزيد عدد الأشواط، لما أنا يكون عندي 4-5 أيام سباقات في الأسبوع، تخيلي عدد الجياد المطلوبة للمشاركة، فحيكون في طلب أكثر على الإنتاج. لما أنا أحط يعني جوائز مقبولة حتى للمستويات المتوسطة، يعني لأنه مو كل الخيل مو كل الخيل حتطلع ليستد ولا جروب 1 ولا جروب 2 ولا جروب 3، يعني ما يعني هذا 1 في 1000 حيطلع لك بالطريقة هذه. يعني وين إلى وين يجيك حصان العمر هورس اوف لايف تايم اللي تقدر تدخله جروب 1 ولا جروب 2. مو كل الخيل اللي بتطلع يعني متوسط تقييمها من 65 إلى 75. يعني إذا أخذنا التقييم اللي احنا بنستخدمه في المملكة غالبية الخيل هنا، فلازم أخلق بيئة لهالشريحة من الجياد أنها تكون لها مكان،
تساهم فيه وتركض فيه، وتكون داعمة للمنتجين اللي معظم خيلهم حتدخل في المجموعة هذه. إذا أنت تبغى يعني تنافس على مئات الألوف وملايين، حتضطر انك تنتج مستويات فوق ال 95، ما فيها ثنتين. يعني لازم تكون فوق ال 95 يعني لا محالة إذا تبغى تدخل الأشواط هذه. إيه عشان كذي أنا كنت بس بعرف النادي شنو بيسوي بالضبط علشان يعزز هاي الإنتاج. شلون بيساعد الملاك؟ شلون بيساعد المنتجين؟ زي ما قلت لك، احنا امامنا طريقين: دعمهم في تثقيفهم ومساعدتهم عن طريق ندوات ودورات معينه. غير التثقيف ما في شيء؟ الجوائز. اوكي. الجوائز والاشواط المتاحه للمستويات المختلفه. غيرها انا ما اقدر اجيك منتجه واقول لك تفضلي هذا مليون ريال روح جيب لك يعني انتوا ايبوا لهم. انا بجيبها بخليها عندنا احنا، انا ما اعطيكم اياها، ابى اجيبها واحطها للنادي واخليه يدخل للنادي، والله لا يهينكم تعالوا ادفعوا شبوه. بالضبط. ممكن هي هاي الفكره. بس السؤال انا على فكره سالت اليابانيين، حتى الاتراك قالوا لي ترى الاتراك سووا شيء، رحت سالتهم. انزين ما تنفع؟ الكوريين سالتهم نفس الشيء، قالوا سويناها كان لها اثر ايجابي لكن 1%. معقول؟ قلت طيب الباقي هذا كله كيف؟ قالوا الملاك لما شافوا مستوى البيئة طلعت راحوا هم وجابوا أفعل. فالآن مع تجدينها كل نوادي سباقات الخيل أو الجوكي كلابس في العالم كله رموا الفكرة هذه، لأنها ما تسوي شيء. يعني بجيب 4-5 أفحل الموسم واحد وبردها حتعمل لي ما أدري كم إنتاجها وراحت. مين اللي يعمل فرق؟ الملاك الكبار، المنتجين الكبار، لما هم يعني ما شاء الله موجودين في كل مزاد. اليابان الحين عملت نقلة نوعية من الملاك، الحركة الاقتصادية اللي عندهم. قالوا لي هذول اللي قلبوا الآية. يعني انت قالوا لي لا تروح تنظر انه والله جبنا حصان وغير مفهوم سباقات الخيل. في كثير ناس يقول والله الحصان هذا في اليابان هو اللي قلب، ما قلب الآية ولا شيء. يعني والله لو الحصان ذا وشه هو حصان واحد. هذول عندهم صناعة إنتاج تغيرت جذريا، لأنه بيئة سباقات الخيل صاعدة عندهم، ومن أفضل جوائز العالم موجودة اليوم في اليابان، وبالتالي الملاك تشجعوا. اخدم نفسك بنفسك والأشواط موجودة. شفتي السؤال هذا؟ بعد 5 سنين ما عاد حتسأليني. اوكي. ما عاد حتسأليني اياه، لأنك حتعرفي مهما جبت أنا من الأفحل أو الرمك من أي مكان ووفرتها للمنتجين مردودها محدود. ومهم كان الناس تسمع هاي المعلومة، يعني أنا صدمت فيها حاليا. أنا أقول لك هذا قالوا لي مهم. معليش إذا أنت عندك موسم وعندك 500 حصان ولا 400 حصان يلز معاك حيكون في أثر. بس أنا بنتج آلاف سنويا هنا في المملكة العربية السعودية، آلاف إنتاج. ما أقول لك الخيل موجودة، أنا بنتج بالآلاف، أثرها محدود. حينبسط منها 1 ولا 2، بس كعموم المنتجين بعدين حتجيك مشكلة مين حتسمح ومين ما حتسمح وش الرمك وبس احنا وبس شو اسمه صح؟ يعني احنا ندخل فيها، لكن 5 سنين ما عاد حتسمع النقاش هذا. اوكي. كاس السعودية. أنا ما أبي أتكلم في تفاصيل وايد عنه، بس أبي تختار لي شيء واحد تبغي العالم يسمعه من الحين عن كأس السعودية. أنا أعتقد كأس السعودية كان سبب في وضع المملكة العربية السعودية على خارطة سباقات الخيل.
الفكرة كانت فكرة سمو ولي العهد قبل ما أنا أجي نادي سباقات الخيل، يعني الفكرة كانت مطروحة من قبل، وأعتقد أعلن عنها بأسابيع قبل ما أنا أنضم لفريق العمل هنا. خلق روح جديدة عندنا في المملكة العربية السعودية، يعني هذا أهم شيء سواه. أعطى مؤشر للملاك وكل من هم المعنيين بصناعة سباقات الخيل في المملكة العربية السعودية أن القيادة في المملكة العربية السعودية جادة في دعم هذا المجال. صح. تعرف بالإنجليزي يقولوا سبارك، يعني أعطى شعلة كذا ولع الوسط سباقات الخيل عندنا. هذه من أكبر محاسنه. النتيجة شوفي مستوى كأس المؤسس في الثلاث سنوات الماضية، شوفي مستوى كأس الملك، وبالمناسبة هي مسألة وقت موسم ولا موسمين بالكثير ويطلع له تقييم عالمي. كأس الملك كم سنة؟ سنة بالكثير ما شاء الله. هاي خطوة ترى وايد عودة. وعلى فكرة من الاتحاد الدولي ويدرسونها. أنت الثلاث سنوات الماضية كأس الملك لستد، شيء مفخرة لنا احنا. أكيد مفخرة إنه هذا بشغل شبابنا اللي موجودين هنا وخيلنا، ولا أحتاج 20 مليون ولا، لكن 20 مليون اللي حطيناها في كأس السعودية هي اللي ولعت الناس في كل الأشواط الثانية. السنة هذه بتوجيهات سمو ولي العهد رفعنا الجوائز في الطائف، رفعناها في الرياض وأعلن عنها. اليوم عندك كأس المؤسس 5 مليون ريال. كم سباق عالمي الجائزة فيها فوق $1 مليون؟ محدودة. صح. محدودة. كأس سمو ولي العهد 1 مليون ريال. كأس الملك شوفي نسيت الرقم، كأس الملك بس رفع 3 مليون أعتقد. كؤوس الملوك بمئات الألوف تقريبا 1 مليون ريال. كأس الوفا 500,000. زين قول لنا كأس السعودية الحين كم القيمة؟ لا كأس السعودية ثابت ما بيتغير ما في أحد جنبه أصلا، يعني بيننا وبين أقرب كأس يعني أرفعوا ليه؟ بعيد. أرفعوا ليه؟ ما تحتاج. أنا أفضل ما في العالم جايني وأنا كذا، أرفعوا ليه؟ بس عملنا العام الماضي تعديلات في الأشواط المصاحبة، وفي مجال في الأشواط المصاحبة لبعض التعديلات، لأن أنا أعتقد أن يعني سباقات السرعة 1400 1200 هذه كلها تستقطب جياد خيالية من الولايات المتحدة من أمريكا. أعتقد في الأشواط العشبية ممكن رفع أيضا المستوى، تجينا خيل من البحرين، تجينا خيل من الإمارات، تجينا خيل من أوروبا. هذه كلها اللي ممكن نعمل فيها تعديلات إضافية. لكن كأس السعودية كأس الكبير ما يحتاج يسوي ولا شيء، هو في مستوى آخر. موسم الرياض هالسنة موسم ضخم بمعنى كلمة ضخم ومحبوك صح. في شيء خايف انه هو ما يمشي صح مثل ما انت متخيل؟ الأخطاء واردة، المهم انه نتعلم منها، انه يعني مثلا ما ارتكب الموسم هذا اللي انا فيه نفس الأخطاء اللي ارتكبتها في الموسم الماضي. هذا أهم شيء عندي. يعني حتى في كأس السعودية كل نسخة من كأس السعودية عندي مشاكل. لا شيء طبيعي. ايه طبيعي. هو المهم اني ما ادخل في مثل هذه المتاهات مرة اخرى. معليش ارتكب خطأ جديد بس لا ارتكب نفس الخطأ العام الماضي. ف انا سعيد بالموسم كما ظهر. اقول لك بأمانة طموح القيادة بمراحل فوق اللي احنا اعلنا عنه، وانا ممتن للقياده انهم معطيني فرصه انه ننقلها سنه عن سنه، لانها ما تصير تدريجي. نعم. وحتشوفي ان شاء الله كل هالاختلافات كل سنه، يعني مثل ما شفتي نقله في موسم الطائف السنه هذه وبعدها موسم الرياض، حتشوفي نقله نوعيه في العام القادم. انا هدفي انه في السنين الجايه انه المالك ينظر للسنه كلها، 10 شهور عنده من السباقات يعرف يبرمج نفسه، يبرمج كل تدريباته، خيله،
الشراء هنا، وهذه ترجع مثلا للمنتجين، انت عارف متى لازم تشتري، المزادات كلها حتتغير. يكون عندي 10 شهور حافلة بسباقات الخيل منفتحة على كل دول الخليج. أنا أملي أنه بين السعودية والإمارات والبحرين وقطر وعمان وإن شاء الله الكويت قريبا لما إن شاء الله الأمور تتقدم، يعني مثل الأوادم كيف يتنقلوا، تكون الخيل تتنقل فيها، المدربين بيتنقلوا، يصير المدرب يقول أنا والله حكون في يعني أنا يعني هالحصان حيروح للطائف، بعدين حيروح للرياض، بعدين حيروح لدبي، بعدين حيروح البحرين. أبغى أشوف البرنامج هذا، وأعتقد أنا من اللي استشفيته من زملائي في نوادي سباقات الخيل في الخليج أنهم بنفس التوجه اللي شرحته لك أنت، وبنفس الحماس حقيقة. فما أظن حيكون في مشكلة. هو بالضبط، يعني يمكن التعاون الثلاثي المشترك احنا سمعنا عنه، وانت الحين يعني ذكرت لي بعض الاشياء فيه، بس اكون شاكره لك اذا تقول لي الحين انتم في اي مرحله، لان ما حد يعرف شنو قاعد يصير، من يتكلم مع من، متى بيصير في قرار بنسمعه، هاي كلها ما نعرفه. زي ما انت عارفه مثلا في الامارات صار في تغيير اداري، فانتظرنا الى ان يعني انتهوا في الايام هذه اللي راحت، طلعوا بقرارات جديده. البحرين حقيقه جاهزين وعارفين ايش يبون، وخبرونا ايش يبون مننا، واحنا خبرناهم ايش نبغى منهم. شنو يبون منكم وشنو تبون منهم؟ الانفتاح، دعم سباقات الاخر. انا ابحث عن طرق الحين ادعم كل سباقات البحرين بالوجود، بالجوائز، اللي نقدر عليه. انا اعتقد في مجال حنستفيد منه جميعا، وهذه بسمح لنفسي اني اقولها مع اني ما طرحتها عليهم الى الان. الدعم اللي من دول الخليج لحركة سباقات الخيل في الولايات المتحدة الأمريكية، في كل أوروبا، في أستراليا، في اليابان موجود، وشعاراتهم موجودة، ورعاياتهم موجودة. صح. أنا أعتقد منطقتنا أولى. أنا ما أقول نقطع الدعم في المناطق هذيك، لا، موجودة يعني. وبعدين إحنا نحتاج نكون مرتبطين بالعالم كله. يعني أنت الآن تشوفين مشتى الخيل الأوروبية أصبح الإمارات، وأكيد قريبا في السعودية، فحتجينا خيلهم 3-4 شهور في السنة، حتجينا هنا. فالعالم كله قرية واحدة. بس أنا أعتقد في مجال الرعاية أنه حيكون في مجال لنا إحنا في المملكة العربية السعودية والإمارات وقطر والبحرين أنه نرعى سباقات الآخر، نقدم لهم دعم مباشر في الرعاية، نجيب الشركات الراعية اللي موجودة أنها تكون منفتحة مواسمنا للجميع، وبدل ما أشوف 5 سباقات أو 5 سباقات جروب 1 وما أعرف إيش لكل دولة رعاية لها، سواء كان في فرنسا سواء كان في بريطانيا، يا أخي قلل من عددها وجبها عندك في ذا، ربعك أولى. بالضبط، كلامك عظيم، لأن أنت في هاي الفترة بالضبط اللي فعلا محتاج تقويه. بس ما حتتم إلا إذا اتفقنا إحنا كدول مع بعضنا وفتحنا مواسمنا على بعض، ووجدنا قيمة تجارية للسلعة هذه تجذب الرعاية لها. بس كلنا نعرف أنه غالبية الرعاية اللي إحنا بنشوفها في الخارج هي رعاية حكومية، ما هي رعاية قطاع خاص. بالضبط. هي مؤسسات تابعة بمال عام يصرف هناك. أنا أقول جميل لما يكون عندي أسبوع في رويال آسكوت مثلا، هذا ظهور ممتاز لي أنا. الآرك ظهور ممتاز لي أنا. البحرين عندها الكأس هنا، الإمارات عندها. أنا أعتقد أنه في مجال للفلوس هذه كلها. يعني أنا سعيد جدا أنه هنا في المملكة ما في توجه بالشيء هذا. والتوجه هنا أنه لا أدعم داخل، تدعمني هنا. طب أحط أغلى كاس في العالم أحطه هنا، جو داخل بعدين يطلع برا. لا، وحتى برا لازم يكون لي هدف. ليش؟ يعني أنا بروح هناك، لو أنا برعى يوم واحد هناك لازم إيش حتعطيني؟ أنا إيش حستفيد؟
انا حاجي احط فلوسي عندك صح ولا لا؟ انا ايش حاخذ؟ ايش حتعطيني انت؟ هو يبغى فلوسي بس، والله ما يهمه انا. مو بس كذا ياخذ فلوسي ويسبني. والله صحيح. ما اختلف معاك. انا حضرت ملتقيات لسباقات الخيل، حسيت اني في دولة خليجية من كثر الرعاية، يعني حجم الرعاية هناك. اسمع المواطنين حقينهم يتضجرون يقولون يا اخي هذه ما عاد فيها ثقافتنا ولا تعكس احنا مين، كأنها دول ثانية جاية شارية. يعني ما يستحون، ماخذين فلوسنا ويسبون بعد. انا اقول ما هم كفوا فلوسنا، هم حطوا فلوسنا عندنا هنا. بس سموك تعتقد ان هذه الفكرة بتلاقي قبول من دول الخليج؟ أكد لك كلهم بدون استثناء؟ بدون استثناء. أنا أكد لك، وشوفي ولا واحد فيهم قال لي، أنا أتكلم بالنيابة عنهم كلهم يبحث عن رفع المستوى على المستوى الخليجي. كلهم يبغى، يا أخي القطري يبغى أعظم سباقات عنده في قطر، الإماراتي يبغاها في الإمارات، السعودي يبغاها في السعودية، البحريني، الكويتي، العماني، كلهم يبغون الشيء هذا. فإذا قدرنا إحنا ندعم أنفسنا ونفتح دوري زي دوري كرة، دوري مشترك بيننا، وعندنا 15 كأس دولي، أغلى كؤوس العالم عندنا هنا، خليهم هم يجونا. صح. من فلوسنا. صح. خليهم يبغون فلوسنا، الله لا يهينهم، تعالوا شاركوا هنا. لو يسحبوا الخليجيين دعمهم في أوروبا، أنا أكد لك صناعة سباقات الخيل عندهم تتأثر سلبيا تأثر ملحوظ، ويجونك يحبون على يديهم ورجليهم. بس تحتاج توزيع الجهود في المكان الصح. إن شاء الله. والأخوة والزملاء في الخليج كلهم أعرفهم شخصيا، وأعرف أن هذا توجههم، بس نصل إلى تفاهم مشترك يستفيد منه الجميع. في ختام الحديث عن سباقات السرعة، 13 ميدان تطوير، مجتمع جدا كبير، خطط، استراتيجيات، وبناء واضح. أبي أعرف، أنا يمكن سمعت منك وايد اليوم، بس أبي أعرف الصورة اللي بعد أكبر، اللي لين تنام في الليل تحلم فيها. هاي هي الصورة اللي تبي تشوفها حق سباقات السرعة. تحلم فيها في الليل ولا لا؟ ما عليك من أحلامي. أنا اللي أنا أطمح له وأقولها من دون مجاملة، إني أواكب التطلعات قيادة المملكة العربية السعودية في نقل كل شيء في المملكة العربية السعودية إلى مصاف الدول المتقدمة، وإنه ما نكون إحنا أحد الدول المتقدمة، بل يكون عندنا أفضل شيء في كل مجال. فهذا التوجيه، هذه المهمة اللي عندي أنا، خذيها بمفهومها العام، وهذا اللي أفكر فيه في الليل وما يخليني أنام، إنه كيف مو بحلم فيه، ما أنام. يا ريتني أقدر أحلم ما أنام، إنه إيش اللي أنا أقدر أسويه، لأنه القيادة دعمتني، ما قصرت، ما في شيء طلبته وقالت قيل لي لا. في تقويم، في تعديل، في مقترحات، نعم، لكن لا، ما في. طالما أنك قدمت شيء فيه مصلحة، مردود اقتصادي، يصل للاستراتيجية والأهداف اللي هم قالوا لك يبغونك تصل لها، والله ولا مرة قالوا لي لا، ولا مرة. أبي أعرف كلمة دائما تتكرر عليك منهم، من الملك سلمان أو من الأمير محمد بن سلمان، توجيه دائما تسمعه أو كلمة دائما يرددونها عليك. لا، تجي استفسارات عن أشياء معينة. لما أقدم شيء معين، ليه طيب؟ ليه مو كذا؟ كذا يعني، مو لو سويت كذا أحسن؟ وهذا أسوأ شيء، إنه في ظرف 5 ثواني يقول لك لو سويت كذا أحسن، وتقول ها؟ هي والله أحسن، بس على أي حال لا، هي حقيقة يعني بعيدا عن المزح. الأمور ما هي ارتجالية، الأمور ما هي ارتجالية، ولا تتم الأمور بالطريقة هذه. في استراتيجيات عامة، أنت بتقدم خطة معينة، ما يصير تفاجئ
القيادة بشيء وتقول أبغاه بكرة، صح. ما يمكن، يعني ما يمكن الشيء هذا. لأنك لما تفاجئهم هي مؤشر أنك أنت ما أنت فاهم اللي أنت بتسويه. قل لهم ال5 سنوات الجاية هذه الخطة ترفعها، هي تروح تدرس من قبل جهات مختلفة، في جانب اقتصادي، في جانب فعاليات، هل يتماشى مع التوجه العام؟ لأنه أنا لما بشتغل في عندك وزير السياحة، في عندك وزير الرياضة، في رئيس هيئة الترفيه، كل الجماعة هذولا، في وزير الثقافة، كل الجماعة هذولا، وطبعا وزير المالية اللي هو الداعم لكل الجهات هذه اللي بيتعامل معهم كلهم. كل هذولا عندهم خطة بناء على توجيه سامي جايهم. احنا كيف نخدم هالمجالات هذه؟ كيف فعاليتنا تسهم في تقدم الشيء هذا؟ فمن ضمنها مثلا الاهتمام بالمجال الثقافي، الموروث الثقافي. جانا توجيه مباشر من سمو ولي العهد انا والزملاء في وزارة الثقافة انه يا اخي انا ابغى الفعاليات هذه ما دام في تسليط ضوء عالمي عليها، ابغاك تخدم قطاع وابغاك تبرز الموروث الفكري والثقافي في المملكة العربية السعودية دوليا. فيعني هذا مثال مثلا على شراكة مهمة، شراكة جدا مهمة، وبنشتغل عليها معهم مع الأخوان هناك. فهذه من ضمن الاستراتيجيات. ففي أشياء كثيرة مقدمة، في لجنة فعاليات بتقيم المواعيد، ليش هذا كذا وليش هذا كذا، ليش الموعد كذا، حتى المسمى. يعني كأس السعودية على فكرة ما كان اسمه كأس السعودية. شنو كان؟ ما نبي لك، كان لها اسم آخر بس عقب بتقول لنا ولا نبي لك. فكان له اسم آخر، لكن ما سهل الموضوع هذا. يعني أنا وقتها حسيت إنه إحنا جزء بسيط جدا من منظومة متكاملة. كلمة كأس السعودية لها مدلولات ولها استخدامات حتى على في المجال الإلكتروني. لما تبحثي عن شيء معين وكان داخل فيها استراتيجية للسياحة وما، فقالوا لا تستخدم الاسم هذا للسبب هذا. ما ننساها من ولي العهد، قال لي بندر كذا للأسباب الآتية. فتبدأي تفهمي إنه اللي أنت بتقدمه هو جزء بسيط من منظومة أكبر بكثير. يعني لما بتشوفي الحين السياحة، لما بتشوفي الأشياء اللي بتصير في الرياض، في جدة، في الشرقية، لما بتشوفي البرامج اللي مهيئة للجنوب في أبها، هنا في الطائف الأشياء اللي حتجيك في ال5 في ال10 سنوات القادمة، العلا، نيوم، كل الأشياء هذه ترى ما هي بمعزل عن بعضها، كلها بناء على توجه عام. وأنا أكد لك أن كل واحد فينا يشتغل في مجاله في تصور أشمل وفي خدمة للبلد تعود اقتصاديا، اجتماعيا، ترفيهيا، من كل المجالات بالنفع لمواطن المملكة العربية السعودية. عادة أنت وسمو ولي العهد تتفقون ولا تختلفون؟ إيش كثر النسبة؟ هو الله يسلمه كلنا نتفق معه عشان نكون واضحين. لا في الحقيقة ما قد صار إنه يعني اختلاف وجهة نظر، يسأل وبعدين عندك فترة وجيزة انك تعطي ما عندك. اوكي. لانه في عنده من هو اهم منك وعنده امور اكبر من الموضوع هذا، فتصل الى النقطة اللي تبغى تصل لها بس تاخذ التوجيه سريع. بس حتى لما يوجهك شفويا وترجع له انه بناء على التوجيه هذا، ما ياخذ الموضوع زي كذا، يحلل كل كلمة وكل صفحة وتمر على جهات مختصة الين تكتمل الرؤية وبعدين يجيك القرار. ما في شيء ارتجالي عندنا ابدا. واضح من العمل. في الختام كلمة حاب توجهها حق كل أهل الخير اللي يتابعونك الحين؟ أبداً والله، أنا في الحقيقة أكد لهم أنه توجيهات القيادة مستمرة لإحداث نقلة نوعية في كل الرياضات الفروسية هنا في المملكة العربية السعودية. ما في شيء نستطيع نقوم فيه إلا حنقوم فيه إن شاء الله. الله يقدرنا على الارتقاء لهذه تطلعات القيادة ولخدمة من هم في وسط هذه الرياضات المختلفة، ودعوة عن طريقكم لكل مهتم في رياضات الفروسية أنه يجوا يشاركونا في محافلنا، سواء كانت في القفز، سواء كانت في التحمل أو في سباقات الخيل.
ونرحب فيهم جميعا، ونتمنى إن شاء الله أن نكسب منهم ناس مشاركين في هذا المجال، والمستقبل في ظل سلمان بن عبد العزيز ومحمد بن سلمان واعد، والله إن شاء الله يحيينا جميعا إن شاء الله. نشوف إن شاء الله النتائج في السنوات القادمة إن شاء الله. زي ما قلت لنا تشجع أي لون؟ أشجع إيش؟ أي لون؟ قال ذاك المرة سعد بن مشرف أنت دمك مو بأحمر، بس ما عرفنا دمك أي لون. أنا دمي سعودي، عرفتي؟ دمي سعودي، أشجع السعودية، وكل الأخوان اللي موجودين واللي بيشاركوا عندنا أنا على مسافة واحدة من الجميع، مع أنه كل واحد فيهم يتهمني بالآخر. أكثر اتهام يوجه لك أن دمك أي لون؟ ما أبدا، الجميع يتهم أنه المهم مين اللي قبيله في الشغل. على أي حال، لكن إحنا كلنا هنا يعني نقدم عمل الغرض منه خدمة مواطني المملكة العربية السعودية، والقيادة حاطتنا هنا لهذه الخدمة، وبنقوم قدر المستطاع إن شاء الله. وأنا أتكلم بالنيابة عن كل زملائي في هيئة الفروسية وفي نادي سباقات الخيل. وإذا أذنتي لي أريد أن أوجه رسالة أخيرة للزملاء اللي اشتغلوا معي، اللي أنت ما تعرفينه. يعني كثير من الناس يقولوا والله العمل جيد ولا العمل، حقيقة مو أنا اللي أقوم بالعمل، والله هم اللي بيقوموا، وهم اللي بيخططوا، وهم اللي بيشتغلوا، سواء كان في الإدارة ولا المعنيين في الرياضة ولا في اللجان الفنية. مجهود جبار من قبل الجميع، بيض الله وجيههم، شكرا على عملهم الدؤوب، وأعتقد أنه يحق لهم يفتخروا بكل ما أنجزوا. شكرا على هذه اللقاء. شكرا لك. شفت وفهمت وعرفت، وبعد لا يمكن تنكر أنه في ال4 سنوات الماضية أو ال5 سنوات الماضية كل عمل عظيم يحتاج له وقت، حدث تغيير ونقلة بالضبط الجميع يلمسها. وإذا النتيجة موجودة الانتقاد ما له محل، هي كل سنة يعاد النظر فيها. وإذا القرارات بطيئة له تفكير وله توجيه، توجه وله خلفية وله قناعات، حتعطلك، لأن مو كل رأي ينأخذ فيه. فمن الأفضل أن تشوف له مكان آخر، وعشانه لازم نتأخر. فلا بد أن يكونوا الناس اللي يعتمد عليهم في هذا المجال. والديمقراطية أحياناً ما تأخذ مجراها الصح. برضو الموضوع هذا، شوفي أنا ما حدخل بأمور فنية، لأني إذا ما كان في قرار ينهي الموضوع وبس، وبعد 5 سنين من الآن ما حتشوفي 90% منهم. وكل اللي أبغي أقوله إنه مو كل شيء بيحتاج تفكير بدال المرة 10. فالنهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.